واش مريضة جات وقفات حدايا. الله اكبر. سير بحال سير. الله يعاون الله يسهل عليك. ولا تبوقات واحد من جوج. سبحان الله العظيم. جات بركات حدايا عادية، درت يديا شديتها ما تململاتش. ايوا خليها تمشي تعيش. يا لا اله الا الله. ضربتها الشمس تبوقتها. جات بركات حدايا خدام وبركة حدايا فوق الصاك، درت يديا شديتها. لا اله الا الله. الخدمة دابا حنا كنضربو في تمارة في هاد الشميشة. ايوا واش غيدير بنادم. دابا حنا واحدين مع القنوات المغربية. القنوات المغربية ديما فيهم مشكل. وقت اللي كتركب كتشد القمر كتشد القنوات كاملين كتلقى المغاربة وام بي سيات ما خدامينش. اش كدير هذا الراس هذا كتركبو النيشان هكا ياك، كتكون قدام التفصيل، كتدور هاد الفتليله سخانه يجي على اليمين ديالي هكا شويه. دابا كاينين لا دار كيكونوا مزيانين وكلشي كيخدم، الا درتي ليه النيشان هكا ما كيعطيكش. هذا شحال من واحد ديما عنده المشاكل في هاد القنوات المغربيه. واللي عنده الريسيبتور اشديات حسن، اشديات خدامين طالع عندهم السينيال. العاديين راه صعيب باش يشدهم. كتريكلو بحال هكا كتفيسي. هو دابا خدام، ولكن نتا تشد السينيال تيبانو لك شي قنوات خدامين. دور هذا الا خدامين تلقى غير المغاربه ما خدامينش، دور غير هذا شويه راه هو خدام. والله يسخر الجميع.